السلام عليكم. معكم منتصر في قناتي الأولى المنتصر إلكترونيك. اليوم إن شاء الله أردت أن أشارك معكم طريقة جديدة لمعرفة هذا الأي سي الموجود في هذه الكارت هل هو سليم أم لا، علما أن نجد أن المقاومة محترقة. لاحظوا معي سأوريكم. هي الأسلاك دخل الكهرباء المنزلي الأسي 220 فولت من هذه الفيشة من هذا المكان تغذية هذه الكارت، وهي كارت خاصة بآلة غسل الملابس. المقاومة أو ريزستونس المحترقة هي، لاحظوا معي، هي هذه الموجودة هنا. هذه هي الريزستونس أو المقاومة المحترقة. وهنا الاي سي. في بعض الأحيان قد لا تظهر بعض العيوب أو الحروق على هذا الاي سي، ولا نعرف هذا الاي سي هل هو شغال أم لا. وهو LNK 304 هو الموجود في هذه الكارت. ولكن كما تلاحظون هنا عندي دخل الكهرباء في هذا المكان، وهنا مقاومة، يعني مكان المقاومة هنا في هذا المكان كما لاحظتم. سأوريكم. لاحظوا توصيل الكهرباء لأن المقاومة الآن يعني محترقة. قمت بتوصيل الكهرباء. الطريقة هي هذه، سأوريكم. دخل يعني قياس الفولتيات الأصي عبر خيار يعني اختيار الأصي. هو هنا الدي سي الأصي، لاحظوا معي بهذه الطريقة. هو سوف تلاحظون أن 220 فولت موجودة هنا في هذا المكان، هي 230 تقريبا، ودخل يعني الكهرباء الدخل المنزلي. وهنا بعد المقاومة غير موجودة لأن المقاومة محترقة، يعني بعد المقاومة ليست هناك أي فولتية، المقاومة احترقت، يعني الريزيستونس. الآن سوف أقوم بإطفائها مع هذا السيلكتور أو مفتاح، وهو به خيارات يعني إطفاء أون أوف، وفي نفس الوقت خيارات يعني هذا الغسل الملابس. لاحظوا معي الآن عند القياس ليست هناك أي فولتية، لاحظوا أنه منطفئ الآن، منطفئ. قمت بإطفائه. سوف أقوم بتشغيله ثانية وأريكم أن الفولتيات سوف تظهر في هذه الأماكن. يعني يمكنك توصيل الكهرباء من هنا إذا أردت، تلحيم أسلاك هنا وتوصيل الكارت بالكهرباء. هنا غير موجودة أي فولتية. إذن سأوريكم الطريقة كيف، بهذه الطريقة، لأنك إذا قمت بتوصيل يعني مقاومة قمت بتلحيمها هناك سوف تحترق ويحترق هذا المكان. يجب عليك فعل هذه الطريقة السهلة والبسيطة والآمنة. لاحظوا إذا اشتغلت يعني هذه اللمبة بهذه الطريقة ولم تشتغل الكارت، ولو اشتغلت الكارت تعرف أن الاي سي به مشكل. ولو اشتغلت الكارت واشتغلت يعني الألوان في هذه الكارت ليدات اشتغلت، في هذه الحالة يجب تغيير هذا الاي سي. ها هو جديد. سأقوم بتركيبه وأريكم حتى بعض القياسات التي يجب أن تكون موجودة في هذه الكارت لكي تعرف أنها سليمة قبل ما تقوم بتركيبها في آلة غسل الملابس. هيا المقاومة من هنا سأريكم عن قرب لكي تعرفوا فقط توصيل الكهرباء أو توصيل الفولتية إلى هذه المقاومة مباشرة. إذا اشتغلت اللمبة هذا دليل على أن هذا الاي سي LNK 305 أو 304 غير شغال، يجب تغييره. طريقة تغييره هي وضع اللحام، لأن به اثنان طبقات من اللحام، طبقة من هذه الجهة وطبقة من الجهة الأخرى من اللحام، يعني به لحام من هذه الجهة ومن الجهة الأخرى. وضع اللحام هنا ليسهل إزالته. لاحظوا بها الطريقة التي أقوم بها. كاوية لحام بها الطريقة، يا إما شفط اللحام من هذه الجهة، وضع كاوية في الجهة وشفطه، أو بهذه الطريقة التي أنا أقوم بها بالهوت اير، يعني تسخين يعني الاي سي الباور من هذه الجهة ورفعه. لاحظوا بهذه الطريقة، فهي سهلة بدون ضرر بالمسارات الموجودة أو الخاصة بهذه الكارت. وقمت بإزالته، وفي نفس الوقت ما زالت الكارت هذه الجهة بها حرارة ساخنة، سأقوم بإزالة اللحام من مكانه. لاحظوا بعد إزالة الاي سي مباشرة أقوم بإزالة اللحام من هنا لتركيب اي سي جديد في هذا المكان بهذه الطريقة. لاحظوا أخذ اي سي الجديد LNK 304 وأضعه في هذا المكان. لاحظوا معي بهذه الطريقة. أقوم بتلحيمه بكاوية لحام الآن عادي. فكما قلت، ولو قمت أو لاحظت أن الاي سي الأول ليس به أي حروق، يعني يبدو سليم ولكن المقاومة محترقة، فقد يكون حتى هذا الاي سي به حرق. لا يجب عليك تركيب مقاومة في تلك المكان أو في ذلك المكان، لأنه سوف تحترق هذه المقاومة، وقد تحترق لك بعض المسارات التي تغذي هذا الكارت أو هذا الاي سي الباور، وقد ينفجر هذا الاي سي الباور يعني عليك. فهذه أمور خطيرة. يجب تركيب أو يعني توصيل المقاومة
لمبة إضاءة عادية 60 واط أو 100 واط، ولكن تكون من النوع القديم، ليس النوع الجديد الذي به ليدات. لاحظوا الآن قمت بتلحيم يعني هذا IC، أقوم بتوصيل كهرباء. لاحظوا قمت الآن بتوصيل كهرباء، وأضع اللمبة وأقوم بتوصيلها أو أضعها في مكان تلك المقاومة الريزستونس، وهي أحمر أحمر أسود، يعني 22 أوم. لاحظوا هي اشتغلت الآن، الكارت شغالة. لاحظوا معي توصيل المقاومة هي تشتغل واللمبة لا تشتغل، أو توصيل يعني هذه لمبة إضاءة القديمة كما قلت، هي يعني الكارت الخاصة بهذه غسالة ملابس ويربول تشتغل عادي. سأقوم بتوصيلها من هذه الجهة حتى هي، سوف تلاحظون شرارة، وهذا يدل على أن هذه الكارت قد تم توصيل كهرباء إليها. ولكن إذا اشتغلت اللمبة فهذا يدل على أن الكارت بها هذا الIC محترق أو الخرج به مشكل ما. أما إذا لم تشتغل اللمبة فهذا يدل على أن الكارت شغالة، خاصة إذا ظهرت هذه الشرارة هنا. لاحظوا معي، لاحظوا هناك شرارة، هذا يدل على أن الكارت قد تم توصيل الكهرباء إليها واللمبة لم تشتغل. أنا غالبا أقوم بتغيير الIC هذا LNK 304 والمقاومة، لا أقوم يعني في بعض العملية، ولكن هناك من لا يمتلك هذه الأيسيات الباور يمكنه العمل بهذه الطريقة. إذا لاحظ أن اللمبة لم تشتغل والكارت اشتغلت عادي، يمكنه تركيب مقاومة سوف تشتغل عادي. أما إذا قمت بتركيب مقاومة سوف تحترق هذه المقاومة وتعطيك حروق هنا كثيرة، وقد ينفجر حتى الIC ويحترق حتى مساراته. في هذه الحالة يصعب عليك تركيب IC آخر أو تنظيف هذه الكارت. إزالة هذه المقاومة لتركيب مقاومة أخرى جديدة. يمكنكم تركيب مقاومات أخرى مثلا أحمر أحمر أسود 22 أوم، أو برتقالي أسود وهي 33 أوم، أو حتى 47 أوم يمكنكم تركيبها هنا. هذه المقاومة التي قمت بإزالتها. لاحظوا معي، أنا سأقوم بتركيب مقاومة جديدة بعد أن أقوم بتنظيف هذا المكان، إزالة هذا اللحام لتلحيم مقاومة جديدة هنا. لاحظوا معي هي كارت، وأقوم من بعد بقياس الفولتيات التي يجب أن تكون موجودة في هذه الكارت لتأكد أن الكارت سليمة ليس فيها أي مشاكل. هيا مقاومة جديدة، لاحظوا معي أحمر أحمر أسود 22 أوم. الآن سوف أقوم بتركيب هذه المقاومة وأنا مطمئن، أو ليس عندي أي مشكل، أو غير متخوف من قد يقع مشكل آخر، قد تنفجر أو قد ينفجر الIC، لأنني قمت بتجربة هذا الكارت باللمبة بهذه الطريقة، تاني هذه الأسلاك لكي لا تسقط، ومن بعد تلحيمها بهذه الطريقة. قص الأسلاك الطويلة من بعد. الآن سأقوم بتوصيلها بالكهرباء، ونقوم بأخذ القياسات الضرورية، يعني المكثفات الموجودة في الداخل ما هي الفولتية التي يجب أن تكون، والمكثفات التي تكون في الخارج ما هي الفولتيات التي يجب أن تكون. لأن بعض الأحيان تكون هذه الأيسيات غير سليمة، هي شغالة عادي ليس فيها أي مشكل، ولكن يعني الخرج يكون ضعيف، قد لا تشتغل هذه الكارت أو تشتغل وتعطيك العديد من الأعطال في هذه الغسالة ملابس. لاحظوا معي الآن أخذ القياس عبر خيار في ملتيمتر DC، وأقوم بالقياس من هذا المكثف الداخل، ها هو 300 فولت، وهذا يدل على أن المكثف سليم. المكثف الآخر باثنان مكثفات 400 فولت على ما أظن 4.7 ميكروفاراد. وهنا عندنا مكثفات الخرج، يعني هنا الخرج تغذية الكارت، هنا 5 فولت كما تلاحظون تغذي المعالج والإبروم، ها هي. وهنا عندنا فولتية أخرى وهي 12 فولت، وهي التي تغذي الروليات، وهي ضرورية. إذا وجدت أن هناك 10 فولت فهذا يدل على أن هناك مشكل عندك في جهة التغذية، وخاصة هذا الIC. ولو هذا الIC الباور LNK 304 جديد قد يكون به مشكل، لأن العديد من هذه الأيسيات موجودة في السوق وهي غير شغالة. والسلام عليكم.